العروة الوثقى. قال الله تعالى: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. هنا في الآية فائدتين ينبغي الانتباه لها. أولا، من كذب رسولا واحدا فقد كذب جميع الرسل. ثانيا، من آمن ببعض وكفر ببعض فقد كفر بالجميع. فمن آمن بالصلاة وأنها ركن من أركان الإسلام ولكن لم يؤمن بأن الزكاة ركن من أركان الإسلام فهذا قد كفر بالجميع.